معرة النعمان 10/6/2011، طيران يقصف المدنيين العزل بالصواريخ والرشاشات. عم يضرب المقرات للدولة مشان يقولوا المتصاهرين. قصفوا مقر أمن الدولة. هلق عم يقصفوا أمن الدولة. هو الاخ الاحبة هو عم يضرب، هو هذا صوته طيار. ايه حسهم يا عالم عم يعزلكم، والله عم يعزلكم.